بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قديروف داعيا مواطنيه الشيشانيين للقتال قائلا: معركتنا في أوكرانيا مع عبدة الشيطان، لمعرفة آخر التطورات كونوا معنا حتى النهاية. دعا الرئيس الشيشاني رمضان قديروف مواطني بلاده للمشاركة في القتال إلى جانب القوات الروسية الموجودة في أوكرانيا قائلا: إنها معركة مع عبدة الشيطان، محذرا في الوقت ذاته من أن الغرب يهدف لنشر المثلية في الشيشان. طلب الرئيس الشيشاني رمضان قديروف من مواطنيه التطوع للقتال في أوكرانيا للدفاع عن القيم والمبادئ ومستقبل المنطقة، مؤكدا أن الحرب الدائرة هي بين عبدة الشيطان وبين المسيحية والإسلام على الجانب الآخر. وبحسب ما نقل موقع روسيا اليوم، قال قديروف في تسجيل صوتي على تليجرام: أدعو رجال الشيشان والقوقاز ونساءها لأن يكونوا في طليعة المحاربين، إنها حرب بين عبدة الشيطان والمسيحيين والمسلمين. ولفت قديروف في رسالته إلى أن الغرب يهدف إلى نشر المثلية، متابعا: هل يريد رجالكم الزواج من بعضهم البعض أم تريدون أن يفعل ذلك أبناؤكم؟ وأضاف: إما أن تحلقوا لحاكم أو تذهبوا لتثبتوا دينكم بالفعل لا بالقول. ميدانيا، قال مسؤول أوكراني كبير: إن القوات الروسية تعد العدة لأشرس المعارك في إقليم خرسون الاستراتيجي في الجنوب، بينما يستعد الكرملين للدفاع عن أكبر مدينة تحت سيطرته من هجوم كييف المضاد. ودفعت القوات الروسية للتراجع في الإقليم في الأسابيع الأخيرة الماضية لتجد نفسها في خطر الوقوع في حصار على الضفة الغربية لنهر دينيبرو. ومدينة خرسون عاصمة الإقليم التي تحمل اسمه والتي كان يسكنها قبل الحرب نحو 280 ألف نسمة، هي أكبر مركز حضاري لا تزال روسيا تحتفظ به منذ الاستيلاء عليه في وقت مبكر من الهجوم على أوكرانيا قبل 8 أشهر. وتعمل السلطات التي عينتها روسيا على إجلاء السكان إلى الضفة الشرقية، لكن أوليكسي مستشار الرئيس الأوكراني زيلينسكي قال إنه لا توجد علامة على أن القوات الروسية تستعد للتخلي عن المدينة. وأوضح في مقطع مصور عبر الإنترنت مساء الثلاثاء: كل شيء واضح فيما يتعلق بخيرسون، الروس يعززون صفوفهم هناك. وأضاف: هذا يعني أنه لا أحد يستعد للانسحاب، على العكس من ذلك فإن خرسون ستشهد أشرس المعارك. ولم تستعد القوات الأوكرانية على ما يبدو الكثير من الأراضي في هجومها المضاد في خرسون منذ أوائل أكتوبر تشرين الأول، عندما أعلنت روسيا أنها ضمت الإقليم وثلاث مناطق أخرى، وهي خطوة نددت بها 143 دولة في الأمم المتحدة، ووصفتها بأنها محاولة ضم غير قانوني. ومن بين الأقاليم الأربعة التي أعلن الرئيس الروسي بوتين ضمها، يمكن القول إن خرسون هو الأكثر أهمية من الناحية الاستراتيجية، فهو يتحكم في كل من الطريق البري الوحيد إلى شبه جزيرة القرم التي استولت عليها روسيا عام 2014، ومصب نهر دينيبرو الشاسع الذي يشطر أوكرانيا. وقال يوري، وهو عضو في المجلس الإقليمي لمجلس خرسون المؤيد للأوكرانيين، إن السلطات التي عينتها روسيا تمارس ضغوطا متزايدة على سكان خرسون للمغادرة. وكتب في تطبيق تليجرام: إجراءات البحث والانتقاء تزداد، شأنها شأن عمليات البحث عن السيارات والمنازل. وقالت وزارة الدفاع الروسية الثلاثاء أن قواتها صدت هجمات أوكرانية في منطقة خيرسون. إذن المعركة تتطور، هذه المرة أبعاد عقائدية ودينية. قديروف يدعو مواطنيه للقتال ويقول: معركتنا في أوكرانيا مع عبدة الشيطان. أرجو أن تتركوا آراءكم وتعليقاتكم أسفل هذا الفيديو، وإن كانت مادته قد أعجبتكم لا تنسوا أن تدعمونا بتسجيل إعجابكم والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.